ياك انت لقى داكشي مرسوم في السطح بالاحمر. كان موعدها بشي لعبه وما وفاوش بها. بعض المرات تنبقى بالجنابه تاعي شهر ما تندوش. لا، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، ما تجيش هكاك. ماشي ضروري خاصك تكون مجنوب، وما تكون مجنوب الا كنتي بانك صافي بغيتي تدخل معاهم صافي. تنقول لك صافي سينيتي، تتسيني بانك تتقرا كتاب شمس المعارف وتتقعد 40 يوم ما تتاكلش سميتو، ما تتاكلش الملحة وتتخلوى، والبلاصه فين تدير النجاسة ديالك هي فين تتنعس، والبلاصه فين سميتو. كيفاش الناس دابا انت نعستي؟ لا صاحبي، ولا ما تمشيش بعيد. هو شنو هو هادشي هذا؟ لا، انا دابا شنو هو داكشي اللي عندك انت؟ دابا انا شرحت لك، انا غير قارين. علاه كنت تلقى داكشي مرسوم في السطح بالاحمر، واش انت كنتي تدير شي لعبه؟ الشرك بالله صاحبنا، لا اله الا الله. كيفاش معايا وما معاكش؟ فهمني، انا معايا وانت اشنا كيبين فهمها انا. دابا اسمع اشيبه حضرنا خا شي واحد دابا، يلاه. لا ما يمكنش. كيفاش ما يمكنش؟ لا ما نغامرش معاك. ممكن تحضروا. ممكن نغامر، هذاك الشيء ساهل حاله، ولكن انا اللي غناكل العصا من بعد ماشي انت. What the fuck؟ المعلم انا اللي غنتعذب من انت سحار. احنا بغينا نوليو في سحار. انت ساحر، انت مشعوذ. انا هو شرشبيل. وكيفاش اخويا هاد اللعبة هاد؟ ما كنت انا شرشبيل ديال السنافر. واش تطلق عليا وخلي راه البرد بان ليا صمكك وتطلق عليا داك البرد. لا شي دابا بغينا نديرو احسن راديو في العالم. هذا هو الشعار ديالنا. سمع، هذا هو ال disque ديالنا. اش هادشي؟ هذا هو ال disque تاع راديو بوينيني. بغينا نديرو راديو بوينيني تندخلو بهاد ال track هذا. اسمع. مرحبا بكم. ناضي هاد اللعيبات على احسن راديو وعلى موجات ولاد باب الله. الا كان عندك مشكل عنده علاقة بالجن بالروحانيات، انا سكت وهضر. عندك مشكل مع الروحانيات، عندك مشكل في عالم الروحانيات، حنا نقدروا نعاونوك، حنا على الهواء. ونتسناو الفاصل بينما تنتسناو اول مكالمة لينا bien sûr. مرحبا بكم. مرحبا بكم ونستقبلوا اول مكالمة. الدراري دخلوا للديسكورد، انا نطلع عليكم الخوادري، دخلوا للديسكورد. يلا بسم الله. حسين عندك هاد اللعيبة شنو هي؟ زيتها من هنا الليل. خصني ضروري جوج ديسكورد. ما بداش يدخل الدراري راديو بينيني. الدراري كلشي يدخل راديو بينيني، انا حطيت لكم ال lien، ها هو ال lien. ما بداش يدخل عندك بنادم، شوف بتبلبل ودبر راسك دوي معاهم. لا ما تخافش، كون هاني ياك والله. ما كاينش فين نعلق هذيك الشكاره. شوف ما كاين غير شكون هو الدري هذا؟ السي بي كريم most watched channel هو انايا. مفرج فيا الدري 40,000، قال لك hour watched 100 ساعة مفرج فيه، شتيها. وال chat sent هاد العزاوي تتعرفو هذا؟ تنعرفو مراكشي باتشي. وجولد فيروس 14 ال hour watched. انا بوحدي مفرج فيها 100 ساعة. الدراري الرجال صافي. نطلع عليك البنادم، سهل على الله. قولي شي واحد باش نطلعو لك هنايا. نطلع لك شي بنت، هاي وحده سميتها آية. صافي دوي. الو السلام عليكم. صافي اصاحبي بتخسر ليا المايك. كاينه. الو ما تنسمع والو. ها هي بدوي. الو السلام عليكم. بنت. لا. كيفاش لا؟ واش دريه؟ الو ودوي مع اخويا. الو السلام عليكم. الو. تخلعات. غنطلع لك شي واحد اخر. فين هي؟ مشات خرجات. الا وهي تخرج. ايوا اخويا ندزرا. طلعت لك هذا. مرحبا. هذا مفامركش. اقول السلام عليكم. السلام عليكم. ما تنسمع والو. راه خصو هو الدراري بداو تحلوا المايكات. الو، نحن ننتظركم على الهواء. صافي ما كاينش، هبط عليا هذا اللي كاين غنطلعوه اللي ما كاين. الو، السلام عليكم. الو، حول. مرحبا بكم في راديو بينيني. بنادم واقع تيدخل من التليفون. غنطلع لك هذا سميتو ادم. حلوا مايكاتكم الدراري. الدراري حلوا لنا المايكات اصاحبي وهضروا معانا، parlez ومرحبا على هواء بينيني. هذا خرج. خرج، الله يسهل عليه. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. الو. هو يدوي معاك هذا باش دابا كاين اللي تيطلع وما تيعرفش راسو طلع حتى تيشوفها في ال live. ماشي مشكل. الو، واحد ما بيدوي معاك في الجين. خايفين، تيخافوا. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. الو. تسمع هذا؟ كاين شي حاجة ولكن الصوت تيتقطع. قول ليه سد ال live. سد ال live اخويا وهضر معانا. الو، لا احد يناجي. واه ما كاينش. والله ماشي مشكل. عشان نطلع لك هذا صافي كنبقى نطلع بنادم هكا تيجي. سير دوي. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بأول مكالمة لنا، عرفنا بك أخويا. خويا انا من راه كاع من مراكش أخويا. إنا بلاصة في مراكش؟ شنو تدير في حياتك؟ خدمتك؟ كنتي تتقرا؟ قول لنا فاش تتقرا، قول لنا شنو هو المشكل اللي عندك. الدراري بداو تاكتيفيو les mics ولا خرجوا في حالاتكم، ما عرفتش بنادم تيدخل. الو. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. الو. الو خويا. مرحبا خويا، كلشي مزيان؟ الدنيا هانيه؟ الحمد لله. احوالك مزيانه؟ كلشي هو هذاك؟ اش تتعاود؟ كي داير مع الدنيا مع هاد البرد؟ والله الا الحمد لله خير. الحمد لله، لا يخطيك صراحة. قول لي يا خويا شنو هو المشكل اللي عندك؟ عندك شي مشكل، شي لعبه نحلوها؟ شوف، انا واحد القصة قتل الدري صاحب في المغرب. ما سمعتكش يا اخي، حاول تقرب شوية المايك لفمك، ما تنسمعكش مزيان. واحد الدري صاحبي في المغرب قتل واحد القصة. اييه مرحبا، قولها لي يا خويا انا معك. فهمتي دابا قاعد في العروبية عند جده. ما تنسمعكش يا اخي مزيان. داخل جده في العروبية. سيري عاودي عاود، انا تنسمعك يسير. هو هادي فهمتي الدري باقي صغير تخلي كيصيد الحمام. هذاك الليل. اييه. طلع من واحد الدروج. طان طان طان. من جاي هبط ما جبر والو. وبعد الخوف الله هبط حط رجلو هو يطيح ثلاثة طبقة. هاد جرا وجا عندنا بقى كيبقى مرة بقات ليا السيادة طالون تماك ما بقاش يخرج. اشنو ولا بلاتي زكا الحاجة اللي قبل اشنو لقى هو، اشنو شاف، واشنو من بعد اللي قلتي لي فاش هبط قلتي لي ما باقيش لقاه؟ الدروج. يعني دابا هو déjà طلع مع الدروج، فاش كان راجع ما بقاش لقى الدروج منين هبط. واه. على حساب. زيد كمل ليا. صافي من هذيك الساعة فهمتي ما هبط تلاح وبقى يجري بقى يغوت. ما طلع الدار انا باش خرجت كتقول كتقول له علاش ما كتخرجيش وهذاك كيقول لها راه طانطانه توقع. واخا مرحبا. بالنسبة للدار اللي وقع ليه في البلاصة اللي وقع ليه فيها المشكل، واش فايته 40 يوم ما مسكوناش ولا دارهم ولا كيفاش ال plan؟ دار ديال العائلة ديالو. دار ديال العائلة ديالو هو. واه. على حساب. قول لي بغيت نسولك واحد السؤال وما فهمتيني وما تحشمش، فهمتيني؟ جاوبني نيشان. واش هذا الدري هذا فايت ناعس مع شي وحده هذا وما سميتو ما كان موعدها بشي لعبه وما وفاوش بها؟ لا صاحبي كنهضر لك كان باقي صغير. لا دابا يدوي معايا. لا كان باقي صغير صاحبي، تكون عندها ديك 7 سنين 8 سنين. خويا خونا مخطي يسحر، ماشي شي حاجة اللي هي grave. سحر؟ مخطي سحر، هذا مخطي سحر في العتبة ديال دارو. لا وهي تندوي معاك. داري. المهم دابا انا دويت معاك اخي، ومن الاحسن حاجة وحده راه نعطيك علاج، ماشي شي حاجة اللي هي grave، فهمتيني؟ ها انت الطوطه، فهمتيني؟ الطوطه لوضو عادي normal، لوضو ديالك ديال الصلاة، العباد تصلي، الاذكار ديال الله. غير هو حاجة وحده، انا غنعطيك واحد ال plan، الماء ديال الرقية حاول تدوش به، فهمتي؟ الوقيته فاش تدوش دير حداك شي بانيو، هذاك الماء الرقية ما تلوحوش في الطواليت، من الاحسن فاش تدوش به غتلوحو في اقرب جرده ليكم، شي شجرة سقيها به، عندكم الحواض في الدار ولا شي لعيبة بحال هكا، ولا ان شاء الله ما يكون الا الخير. امين. مرحبا اخي، مرحبا، avec grand plaisir. يا طلع ليا في راسك، شكرا. منين جبتي هاد الافكار هادو؟ what the fuck. الله ما تخلينيش نتعمق في هادشي بزاف، عافاك. ولكن what the fuck. صاحبي. يا خلعتيني انت، حيد. والله ما كايناش حاجة اخويا، احمد بربي خويا راسك، نهضر معاك. كيفاش تخوي راس؟ صافي صاحبي. الدراري هادشي يقول هذا صاحبي، واش شدي شي مكالمة اخرى وسير صاحبي كتسمع انا مالك. قلت لك شوف، قلت لك غدا صيفط لك ال message ديال الدري، قال لي 9:30 لقاك قدام باب الدرب. فين باب الدرب؟ باب الدرب عندنا لهيه. صاحبي تنعسي. يا انت وجهك ولا شي خلعيني ولا فيه شي ملامح في شكل، واش انت تبدل لك الملامح توجي؟ شنو الملامح اصاحبي؟ الله يهديك، مال الشيطان، قول هادي بلا مشط الرجيم وصلي على النبي. اللهم صل وسلم. جلس جلس. عاود. واخا انت ساكنك شي جن في راسك. مشيتي بعيد حبيبي، ما تدخلش معايا في هادشي. ياك. بسم الله الرحمن الرحيم اخويا. سير اللهم خرج ولا تعطيك كلمة الرقية تنهضر معاك. علاش؟ ندوي معاك. انا؟ لا انا. علاش بغيتي؟ وانا دابا هضرت معاك. واش بين جلبة الماء الرقية؟ الماء الرقية عاد جا الطوطه به لعيبة، تمشي لي بحال هكا بغيتي الطوطه للصلاة ولا شي. ولكن علاش مات الرقية مالك بنت لك مسكون؟ دابا شوف، انا فاش تنعطي النصيحة ما تنبقاش تنحكر عليها. علاش اخويا؟ خاصني، لا انا ما خاصنيش نحكر. اخويا حكر عليا انا، قول لي اش بيا، علاش بنت الطب مات الرقية؟ يمشي معايا بعيد هاد ال live اصلا دابا معايا بنادم هي صاري les jeunes، la jeunesse. la jeunesse. La jeunesse ما معناش انا الشراف ما كاينش، ما كاينش الشراف عندنا la jeunesse. علاش قلتي لي الطب مات الرقية كي بنت لي؟ لا ماشي انت اللي كبنتي ليا. نمشي معاك بعيد. سير بعيد، انا بغيتك تمشي بعيد. واخا سيدي، انا غادي نمشي معاك بعيد. هاد العمارة عندكم خاوية ياك؟ لا فيها بنادم. لا ما فيهاش بنادم بزاف. فيها بنادم. المهم عندكم بعدا واحد الطبقة بعدا الفوق بعدا خاوية. ما عرفتش. ايوا شتي، انا ما عمرني طلعت للفوق وعرفتها. باش عرفتها؟ ايوا صافي. what the fuck. ما تخلعش اصاحبي، مالك؟ شوف ما تندمنيش حيت شنو وصلتيني من الناموسيه وتميت جاي تنجري. علاش كتسخط عليا؟ بتصيفط لي الجن. لا لا خويا انت صاحبي تحمق، هذاك الشيء ما تتصيفطش من والو. هذاك كيفاش ما تتصيفطش من والو؟ يا واش تفرجتي في شي فيديو تبنسنس به؟ شي فيديو دابا علاش قلتي لي الطبقة الفوقانيه ما فيها حتى شي واحد؟ المهم دابا البلاصة اللي ما تيكون فيها حتى واحد تيكون فيها. اسيدي باش عرفتي الفوق واش طلعتي شفتيه؟ ما طلعتش، والله ما عمرني طلعت لواحد ديال ال premier. وحسيتي بهم؟ لا. قالها لك شي واحد؟ لا، واحد النهار كنت انا والوالدة وبانت لي واحد اللعيبة في الدار عندي. لا في الدار الفوق، في الدار اللي فوق من الفوقانيه. اللي واش بان لي بلا ما تكذب؟ واحد السيدة لا عمرها والله تندوي ساكنة تما. صاحبي قلت لك ما تخلينيش نتعمق في هادشي، قلت لك ما تخلينيش نهضر معاك في هادشي. ودوي معايا في هادشي. انت ما بغيتيش. واش داك الشيء؟ شوف normal، انت هي الماء الرقية وبدا ترشوه في القناة صاحبي وبدا تطلق القران. علاش؟ انا راه داري ما فيها والو. راه انت دارك ما فيها والو، ولكن الفوق عندك اصاحبي ولا يقدروا يهبطوا من الفوق لهنايا. شنو هو؟ والله تيهبطوا بالرب، على ما عندك فيها الشك. لا يدخلوا عندي انا للدار. علاش اخويا الدار تنسد انايا؟ انت ساكن بوحدك اشريف، عندك انت هي بيت، الدار عندك قد الخلا وسميتو دايرة وما مسكوناش، ما فيها حتى واحد. واش انت مريض؟ تنمشي للصالون تندخل للطواليت تنتسركل في الدار تتحرك. ايوا صافي. واش بان لك تنبقى كاع تجي بحال هاد الدار بعدا اللي حداك بعدا راه شكيت فيها، انا شكيت فيها النهار الاول، والله الا نهار جيت مع الوالدة بالرباط الدار اللي حداك. هادشي راه فيها بنادم ساكن واحد السيد، وما تقوليش هذاك السيد شي جن ساكن حدايا، ما تمرضنيش اصاحبي. لا ما نمرضك بالرب. والله حتى ساكن حدايا واحد السيد هنايا. هو من شي يجي ما تيجيش يدخل شي تكيف بوحدو. بوحدو. ما بالك انت والو، انت زعما ما شكيتيش حتى لعبه في هاد الدويشي هادي، زعما غير هكاك، زعما هو بوحدو تيخرج تيتكيف، ما تتسمع صداع، ما تتسمع هضره ديال دراري صغار، ما تسمع تقرقيب، ما صراحة نسمع شي هضرات ما عندهم وصافي. هضره معايا شنو قيطه بالضبط؟ بالليل. هو بالليل راه باين، غير هو ما تمشيش بعيد. واش هو ساكن بنادم؟ مسالمين حداك، مسالمين، ماشي شي حاجة اللي هي غادي فهمتيني، شي حاجة اللي هي طاغية. بلاش بلاش. واش كاين شي نحله د الدماغ؟ راه تتحماق عليا انت دابا. واش والله ما تنحماق عليك بالرب، والله تنهضر معاك بصح قسما بالله، وكل ما تنهضر معاك بصح صاحبي ما نهضرش معاك انا هكا. ضرني راسي، خصني نشرب دوليبران صراحة. اشرب لك شي دكه ديال اتاي وخليني نمشي بحالي لدارنا. انت تمشي تجيب الحليب، ضرني راسي. الحليب مزيان، فكرة مزيانه. اخواني قسما بالله، شوف اي بلاتي باش نهضروا واحد الهضرة اللي هي واقعية وحق الرب تنفسرها لكم، باش نبقاو، باش انا هاد الهضرة هادي ما يبقاش شي عندي بنادم يبدا شي يقول لي وكنتي تالقها. شوف انا الا تالقها مرحبا بك، بغيتي تقعد معايا جي قعد معايا ونقعدك مع الناس اللي تنقعد معاهم و avec grand plaisir. غير هو كيما انت كاين راه حتى هما كاينين، غير هما فيهم فئات كاينين بحال قلتي اش نقدروا نقولوا. المهم كاينين قبائل بحال قلتي حنايا ديك الساعة تنقولوا حنا دواور ديك الساعة، حنا الدواور. دابا الدوار عطا الله تتسمع دوار هنا ودوار هنا ودوار هنا، دوار بلي هنا، دوار محامد، دوار عبد السلام، دوار عبد الرزاق، دوار ال cycliste. هادو حتى هما عندهم لعيبات كدا هادي، تيكونوا حتى هما كاينين بزاف ديال الانواع، كاينين بزاف ديال تاع شوف داكشي كثير بزاف، وداكشي الا بقيت تهضر فيه دابا. حنا دابا واحد انسان روحاني فاش يبقى تيهضر في هادشي بزاف، انا دابا تيهضر راسي. المهم فاش تبدا تهضر في هادشي بزاف، حيتاش انا اللي غناكل العصا فهمتيني، من بعد انا اللي تناكل العصا فاش تنكون ناعس، انا تناكل العصا، ما تيخليوكش تنعاس وبزاف د الحوايج. خلعو وزيد في حالك بجوج، وسير في حالك، انا خلعو وزيد في حالك، انت حمار انت. شلح هادوك خويا صافي معايا كلشي. كيفاش اللعباش الخلعة فيه؟ لا ما كاين الخلعة لا والو اخويا. اش ما كايناش من الخلعة سروال انايا. واحد كاتب لهم الجل الازرق. واش انا معلم شي قال لي قلت لي ساكن قدامي جوج سروالي، وديك السيدة الله يعمرها دار. شكون هادشي الله يعمرها؟ كي دايرة هاد السيدة اللي شتي كبيرة صغيرة؟ كبيرة شوية. كبيرة؟ شارفه؟ كبيرة شوية، لابسه ابيض وجا بحال مكمل شوية. ما كاينه حتى شي وحده ساكنة في العمارة بحال هكا. امتى شفتي هادشي؟ نهار فاش جيت انا والوالدة اول مرة، نهار فاش كنت بغيت تسيق لك الدار. واحد المرة قلاش ما كنتيش انت، كنتي مسافرة واقيلا ما عرفت فين كنتي. واش متيقن ماشي؟ oui اصاحبي وانا شتا الصباح. والله ما تنضحك، والله ما تنضحك حتى انا بالرب. فين شفتيها؟ الفوق عندك، قلت لك الدار اللي فوق. وكي درتي انت تطلعتي للفوق؟ وما طلعتش اصاحبي فاش كنا واقفين على برا صاحبي. شفتها الوالدة؟ ما شفتهاش، ما رواتش لها، ما بغيتش نقولها لها، ما بغيتش نخلعها. والله تنقولها لماما. ايلي بنقولها لماما. حمد الله يهديك. مالك؟ نقولها ساكن حدايا الجنون انايا. فوق منك اصاحبي بعاد. وكنتي يقدروا يهبطوا عندي. علاش تتقول لك ماما تلقى القران اصاحبي ولا تقول لك إلا محتاج شي خدمة فالبيرو ولا فال informatique ولا فال design ال graphique، مح مولتي برود حاضر معاك، سواء فال CV، رسائل تحفيزية، مونتاج فيديو ولا carte visite. غادي تلقى تعاون سهل ومناسب باش تبدا خدمتك. صيفط ليا message دابا فانستغرام @محاضة مالتي برود 33.